قال شتربة: زعموا أن أسدا كان في أجمة مجاورة لطريق من طرق الناس، وكان له أصحاب ثلاثة: ذئب وغراب وابن آوى، وأن رعاة مروا بذلك الطريق ومعهم جمال، فتخلف منها جمل، فدخل تلك الأجمة حتى انتهى إلى الأسد، فقال له الأسد: من أين أقبلت؟ قال: من موضع كذا. قال: فما حاجتك؟ قال: ما يأمرني به الملك. قال: تقيم عندنا في السعة والأمن والخصب. فأقام الأسد والجمل معه زمنا طويلا، ثم إن الأسد مضى في بعض الأيام لطلب الصيد، فلقي فيلا عظيما، فقاتله قتالا شديدا، وأفلت منه مثخنا بالجراح يسيل منه الدم، وقد خدشه الفيل بأنيابه. فلما وصل إلى مكانه وقع، لا يستطيع حراكا ولا يقدر على طلب الصيد. فلبث الذئب والغراب وابن آوى أياما لا يجدون طعاما، لأنهم كانوا يأكلون من فضلات الأسد وطعامه، فأصابهم جوع شديد وهزاء. وعرف الأسد ذلك منهم، فقال: لقد جهدتم واحتجتم إلى ما تأكلون. فقالوا: لا تهمنا أنفسنا، لكن نرى الملك على ما نراه، فليتنا نجد ما يأكله ويصلحه. قال الأسد: ما أشك في نصيحتكم، ولكن انتشروا لعلكم تصيبون صيدا تأتوني به فيصيبني ويصيبكم منه رزق. فخرج الذئب والغراب وابن آوى من عند الأسد، فتنحوا ناحية وتشاوروا فيما بينهم، وقالوا: ما لنا ولهذا الآكل العشب الذي ليس شأنه من شأننا ولا رأيه من رأينا، ألا نزين للأسد فيأكله ويطعمنا من لحمه؟ ابن آوى: هذا مما لا نستطيع ذكره للأسد، لأنه قد أمن الجمل وجعل له من ذمته عهدا. قال الغراب: ألا أكفيكم أمر الأسد؟ ثم انطلق ودخل على الأسد، وقال له الأسد: هل أصبت شيئا؟ الغراب: إنما يصيب من يسعى ويبصر، وأما نحن فلا سعي لنا ولا بصر لما بنا من الجوع، ولكن قد وفقنا لرأي واجتمعنا عليه، إن وافقنا الملك فنحن له مجيبون. قال الأسد: وما ذلك؟ قال الغراب: هذا الجمل آكل العشب المتمرغ بيننا من غير منفعة لنا منه، ولا رد عائدة، ولا عمل يعقب مصلحة. فلما سمع الأسد ذلك غضب وقال: ما أخطأ رأيك، وما أعجز مقالك، وأبعدك من الوفاء والرحمة، وما كنت حقيقا أن تجترئ علي بهذه المقالة وتستقبلني بهذا الخطاب، ومع ما علمت من أني قد أمنت الجمل وجعلت له من ذمتي، أولم يبلغك أنه لم يتصدق متصدق بصدقة هي أعظم أجرا ممن أمن نفسا خائفة وحقن دما مهدرا، وقد أمنته ولست بغادر به. قال الغراب: إني لأعرف ما يقول الملك،
ولكن النفس الواحدة يفتدى بها أهل البيت، وأهل البيت تفتدى بهم القبيلة يفتدى بها أهل مصر، وأهل مصر فداء الملك. نزلت بالملك الحاجة، وأنا أجعل له من ذمته مخرجا على أن لا يتكلف الملك ذلك ولا يديه بنفسه ولا يأمر به أحدا، ولكننا نحتال بحيلة لنا وله فيها إصلاح ودفع. فسكت الأسد عن جواب الغراب عن هذا الخطاب. فلما عرف الغراب إقرار الأسد أتى أصحابه فقال له: قد كلمت الأسد في أكله الجمل على أن نجتمع نحن والجمل عند الأسد فنذكر ما أصابه ونتوجع له اهتماما منا بأمره وحرصا على صلاحه، ويعرض كل واحد منا نفسه عليه تجملا ليأكله، ورد الآخران عليه ويسفهان رأيه ويبينان الضرر في أكله، فإذا فعلنا ذلك سلمنا كلنا ورضي الأسد عنا. ففعلوا ذلك وتقدموا إلى الأسد. فقال الغراب: قد احتجت أيها الملك إلى ما يقويك، ونحن أحق أن نهب أنفسنا لك، فإنا بك نعيش، فإذا هلكت فليس لأحد منا بقاء بعدك، ولا لنا في الحياة من خيرة، فليأكلني الملك، فقد طبت بذلك نفسا. فأجابه الذئب وابن آوى أن اسكت. فأجابه الذئب وابن آوى أن اسكت، فلا خير للملك في أكلك وليس فيك شبع. قال ابن آوى: لكن أنا أشبع الملك فليأكلني، فقد رضيت بذلك وطبت عنه نفسا. فرد عليه الذئب والغراب بقولهما: لك لمنتن قدر. قال الذئب: إني لست كذلك، فليأكلني الملك، فقد سمحت بذلك وطبت عنه نفسا. فاعترضه الغراب وابن آوى وقالا: قد قالت الأطباء: من أراد قتل نفسه فليأكل لحم ذئب. فظن الجمل أنه إذا عرض نفسه على الأكل التمسوا له عذرا، كما التمس بعضهم لبعض الأعذار، فيسلم ويرضى الأسد عنه بذلك وينجو من المهالك. فقال: لكن أنا في للملك شبع وري، ولحمي طيب هني، وبطني نظيف، فليأكلني الملك ويطعم أصحابه وخدمه، وقد رضيت بذلك وطابت نفسي عنه وسمحت به. فقال الذئب والغراب وابن آوى: لقد صدق الجمل وكرم. قال ما عرف، ثم إنهم وثبوا عليه فمزقوه. وإنما ضربت لك هذا المثل لتعلم أنه إن كان أصحاب الأسد قد اجتمعوا على هلاكي، فإني لست أقدر أن أمتنع منهم ولا أحترس. وإن كان رأي الأسد لي على غير ما هم عليه من الرأي فيه فلا ينفعني ذلك ولا يغني عني شيئا. وقد يقال: خير السلاطين من عدل في الناس. ولو أن الأسد لم يكن في نفسه لي إلا الخير والرحمة لغيرته كثرة الأقاويل، فإنها إذا كثرت لم تلبث دون أن تذهب الرقة والرأفة. ألا ترى أن الماء ليس كالقول، وأن الحجر أشد من الإنسان؟ فالماء إذا دام انحداره على الحجر لم يلبث حتى يثقبه ويؤثر فيه، وكذلك القول في الإنسان. قال ابنه: ماذا تريد أن تصنع الآن؟ قال شتربه:
ما أرى إلا الاجتهاد والمجاهدة بالقتال. له ليس للمصلي في صلاته، ولا للمتصدق في صدقته، ولا للورع في ورعه من الأجر ما للمجاهد عن نفسه إذا كانت مجاهدته على الحق. قال دمنة: لا ينبغي لأحد أن يخاطر بنفسه وهو يستطيع غير ذلك. إن ذا الرأي جاعل القتال آخر الحيل، وبادئ قبل ذلك بما استطاع من رفق وتمحل. وقد قيل: لا تحقرن العدو الضعيف المهين، ولا سيما إذا كان ذا حيلة ويقدر على الأعوان. فكيف بالأسد على جراءته وشدته؟ فإن من حقر عدوه لضعفه أصابه ما أصاب وكيل البحر من الطيطوة. قال شتربة: وكيف كان ذلك؟ قال دمنة: زعموا أن طائرا من طيور البحر يقال له الطيطوة كان وطنه على ساحل البحر، ومعه زوجة له. فلما جاء أوان تفريخهما قالت الأنثى للذكر: لو التمسنا مكانا حريزا نفرخ فيه، فإني أخشى من وكيل البحر إذا مد الماء أن يذهب بفراخنا. قال لها: افرخي مكانك، فإنه موافق لنا، والماء والزهر منا قريب. قالت له: يا غافل، ليحسن نظرك، فإني أخاف وكيل البحر أن يذهب بفراخنا. فقال لها: افرخي مكانك، فإنه لا يفعل ذلك. فقالت له: ما أشد تعنتك، أما تذكر وعيده وتهديده لك؟ ألا تعرف نفسك وقدرك؟ فأبى أن يطيعها. فلما أكثرت عليه ولم يسمع قولها قالت له: إن من لم يسمع قول الناصح يصيبه ما أصاب السلحفاة حين لم تسمع قول البطتين. قال الذكر: كيف كان ذلك؟ قالت الأنثى: زعموا أن غديرا كان عنده عشب، وكان فيه بطتان، وكان في الغدير سلحفاة، بينها وبين البطتين مودة وصداقة. فاتفق أن غيض ذلك الماء، فجاءت البطتان لوداع السلحفاة وقالتا: السلام عليك، فإننا ذاهبتان عن هذا المكان لأجل نقصان الماء عنه. فقالت: إنما يبين نقصان الماء على مثلي، فإني كأني السفينة لا أقدر على العيش إلا بالماء، فأما أنتما فتقدران على العيش حيث كنتما، فاذهبا بي معكما. قالتا: نعم. قالت: كيف السبيل إلى حملي؟ قالتا: نأخذ بطرفي عود وتتعلقين بوسطه، ونطير بك في الجو، وإياك إذا سمعت الناس يتكلمون أن تنطقي. ثم أخذتاها فطارتا بها في الجو، فقال الناس: عجب، سلحفاة بين بطتين قد حملتاها. فلما سمعت ذلك قالت: فقع الله أعينكم أيها الناس. فلما فتحت فاها بالنطق وقعت على الأرض فماتت. قال الذكر: قد سمعت مقالتك، فلا تخافي وكيل البحر. فلما مد الماء ذهب بفراخها. فقالت الأنثى: قد عرفت في بدء الأمر أن هذا كائن. قال الذكر: سوف أنتقم منه.
ثم مضى إلى جماعة الطير فقال لهن: إنكن أخواتي وثقاتي فأعنني. قلن: ماذا تريد أن نفعل؟ قال: تجتمعن وتذهبن معي إلى سائر الطير فنشكو إليهن ما لقيت من وكيل البحر، ونقول لهن: إنكن طير مثلنا فأعننا. فقالت له جماعة الطير: إن العنقاء هي سيدتنا وملكتنا، فاذهب بنا إليها حتى نصيح بها وتظهر لنا، فنشكو إليها ما نالك من وكيل البحر، ونسألها أن تنتقم لنا منه بقوة ملكها. ثم إنهن ذهبن إليها مع الطيطوة فاستغثنها وصحن بها، فتراءت لهن فأخبرنها بقصتهن، وسألنها أن تسير معهن إلى محاربة وكيل البحر، فأجابتهن إلى ذلك. فلما علم وكيل البحر أن العنقاء قد قصدته في جماعة الطير خاف من محاربة ملك لا طاقة له به، فرد فراخ الطيطوة وصالحه، فرجعت العنقاء عنه. وإنما حدثتك بهذا الحديث لتعلم أن القتال مع الأسد لا أراه لك رأيا. قال شتربة: لا بمقاتل الأسد ولا ناصب له العداوة سرا ولا علانية، ولا متغير له عما كنت عليه، حتى يبدو لي منه ما أتخوف فأغالبه. فكره دمنة قوله، وعلم أن الأسد إن لم ير من الثور العلامات التي كان ذكرها له اتهمه وأساء به الظن. فقال دمنة لشتربة: اذهب إلى الأسد فستعرف حين ينظر إليك ما يريد منك. قال شتربة: وكيف أعرف ذلك؟ قال دمنة: سترى الأسد مقعيا على ذنبه، رافعا صدره إليك، مادا بصره نحوك، قد صر أذنيه وفغر فاه واستوى للوثبة. قال شتربة: إن رأيت هذه العلامات من الأسد حرفت صدقك في قولك. دمنة لما فرغ من حمل الأسد على الثور والثور على الأسد توجه إلى كليلة، فلما التقيا قال كليلة: إلى ما انتهى عملك الذي كنت فيه؟ قال دمنة: قريب من الفراغ على ما أحب وتحب. ثم إن كليلة ودمنة انطلقا جميعا ليحضرا قتال الأسد والثور، وينظرا ما يجري بينهما، ويعاينا ما يؤول إليه أمرهما. وجاء شتربة فدخل على الأسد فرآه مقعيا كما وصفه له دمنة، فقال: ما صاحب السلطان إلا كصاحب الحية التي في مبيته ووقيله، فلا يدري متى تهيج به. ثم إن الأسد نظر إلى الثور فرأى الدلالات التي ذكرها له دمنة، فلم يشك أنه جاء لقتاله، فواثبه ونشأ بينهما الحرب، واشتد قتال الثور والأسد وطال، وسالت بينهما الدماء. فلما رأى كليلة أن الأسد قد بلغ منه ما قد بلغ، قال لدمنة: أيها الفسل، ما أنكر جهلتك وأسوأ عاقبتك في تدبيرك. قال دمنة: وما ذاك؟ قال كليلة: جرح الأسد وهلك الثور، وإن أخرق الخرق من حمل صاحبه على سوء الخلق والمبارزة والقتال، وهو يجد إلى غير ذلك سبيلا. وإن العاقل يدبر الأشياء
ويقيسها قبل مباشرتها، فما رجا أن يتم له منها أقدم عليه، وما خاف أن يتعذر عليه منها انحرف عنه ولم يلتفت إليه. وإني لأخاف عليك عاقبة بغيك هذا، فإنك قد أحسنت القول ولم تحسن العمل. أين معاهدتك إياي أنك لا تضر بالأسد في تنبيرك؟ وقد قيل: لا خير في القول إلا مع العمل، ولا في الفقه إلا مع الورع، ولا في الصدقة إلا مع النية، ولا في المال إلا مع الجود، ولا في الصدق إلا مع الوفاء، ولا في الحياة إلا مع الصحة، ولا في الأمن إلا مع السرور. واعلم أن الأدب يذهب عن العاقل الطيش، ويزيد الأحمق طيشا، كما أن النهار يزيد كل ذي بصر نظرا، ويزيد الخفاش سوء النظر. قد أذكرني أمرك شيئا سمعته، فإنه يقال إن السلطان إذا كان صالحا ووزراؤه وزراء سوء منعوا خيره، فلا يقدر أحد أن يدنو منه، ومثله في ذلك مثل الماء الطيب الذي فيه التماسيح، لا يقدر أحد أن يتناوله وإن كان إلى الماء محتاجا. وأنت يا دمنة أردت ألا يدنو من الأسد أحد سواك، وهذا أمر لا يصح ولا يتم أبدا، وذلك للمثل المضروب: إن البحر بأمواجه والسلطان بأصحابه. ومن الحمق الحرص على التماس الإخوان بغير الوفاء لهم، وطلب الآخرة بالرياء، ونفع النفس بضر الغير. وماعظتي وتأديبي إياك إلا كما قال الرجل للطائر: لا تلتمس تقويم ما لا يستقيم، ولا تعالج تأديب من لا يتأدب. قال دمنة: وكيف كان ذلك؟ هذا ما سنعرفه جميعا في الحلقة القادمة من حلقات كليل ودمنة لعبد الله بن المقفع، قناة الفن والمجتمع. مع تحيات معد ومقدم برنامج حكايات من الماضي والحاضر والمستقبل، مصطفى أبو طه. إلى اللقاء.